السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في درس جديد خاص بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا، خصوصا سواء كانت شعبة العلوم الاقتصادية أو شعبة العلوم التجريبية وحتى العلوم الرياضية. وفي نفس الوقت خاص بتلاميذ السنة الأولى، لأن الدرس ديال المتتاليات اللي سويت فهو تيتقرا سواء بالنسبة للدراري في السنة الأولى أو كذلك حتى في السنة الثانية. إذا هنا كنهضرو على أحد أهم الدروس واللي غنحاولو نبقاو غادي كنخدمو كل مرة بعد التمارين من وطنيات اللي كنهضرو على تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. فكتمرين أول غنحاولو ناخدو التمرين ديال شعبة العلوم الاقتصادية بالنسبة لسنة 2019 الدورة العادية. دونك غنحاولو نخدمو على هاد التمرين اللي تحط في السنة الماضية بالنسبة لتلاميذ العلوم الاقتصادية، واللي كان على 4 ديال النقط بطبيعة الحال فيما يخص المتتاليات. إذا قبل كما ولفنا فدائما تنحاولو نديرو تذكير بالدرس، ثم فيما بعد تندوزو مباشرة للتمرين باش نفهمو مجموعة الأمور. فبالنسبة للدرس فبالنسبة لنا أساسا تنهضرو على جوج ديال الأنواع ديال المتتاليات، فغنحاول ندير ندخل سريع. فعندنا النوع الأول اللي هما لي سويت جيومتريك، هما اللي تيتحطو بزاف في الامتحانات، ثم عندنا لي سويت اريثميتيك. فملي تنهضرو على ان سويت جيومتريك بالعربية المتتالية هندسية، وهنا متتالية حسابية. الظرفية تتهضرنا على كورونا، وهنا نحاولو نستغلو لي سويت باش نفهمو كتر اش يمكن يوقع في كورونا. بريسك نعتبرو بأن واحد البلد كان فيها واحد الشخص اللي مصاب في الأول، بعد مرور أسبوع تزادو 5 الأشخاص، وبقى كل أسبوع تيتزادو 5 ديال الأشخاص. يعني الأسبوع الثاني غيتزادو 5، الأسبوع الثالث تيتزادو 5، الأسبوع الرابع تيتزادو 5. دونك هاد الشكل المتتالية تنهضرو عليها فهو تيتسمى متتالية حسابية. هاد العدد الأول تيتسمى الحد الأول بخومي تام، وهاد العدد المصابين اللي تيتزاد كل مرة فهو تيتسمى بكل بساطة العدد. دونك هنايا تيتسمى الأساس أو لاباس. إذا ملي كنهضرو على هاد الأساس اللي تيتزاد كل مرة، فالشكل باش تتم الزيادة ديال هاد القيمة تتسمى متتالية حسابية. علاش؟ لأن هنا كان عندنا حد أول اللي هو اش زيرو تيساوي شحال؟ واحد، وكان عندنا كل مرة الأسبوع الأول، دونك غنعتبرو هذا هو الأسبوع الأول، غنعتبرو هو الانطلاق، هو يو زيرو. من بعد زدنا الأسبوع الثاني اللي هو يو واحد، واللي هو بالضبط اش يو زيرو، زدنا ليها 5. الأسبوع الثاني اللي هو غيكون يو واحد، زدنا لها من بعد 5. اش يبان لينا؟ بأنه في كل مرة تتم إضافة 5. الأسبوع الثالث تتم إضافة 5 على الأسبوع الثاني. كملاحظة بسيطة، هنا عندنا إي واحد تساوي إي زيرو زائد 5، هذه واضحة. إي جوج غتكون إي واحد إلا عوضناها بالقيمة ديالها فشنا هي إي زيرو زائد 5. إذا إي واحد غنعوضوها بإي زيرو زائد 5، وديك 5 اللي دونك إي واحد هي إي زيرو زائد 5، وغنعاودو نزيدو 5. 5 إلا زدنا لها 5 تعني جوج ديال الخمسوات، يعني جوج في 5. تنفضل أني نكتبها هكا ومنكتبش مباشرة 10. بنفس الطريقة هنا من بعد إي جوج هي اش؟ هي إي زيرو زائد جوج ديال الخمسوات، وغنزيدو عليهم 5 من جديد، غتولي هي إي زيرو زائد 3 في 5، وهكذا. إلا بقينا لاحظنا هنا عندي 3، هنا عندي 3 تبسيطا. هنا ماشي طريقة برهان رياضي باش نكون واضح، فهنا فقط نحاول نبسطو الأمور والنتيجة 100% صحيحة. إذا باش خصوصا بالنسبة للدراري ديال الاقتصادية أو العلوم التجريبية باش تجي الأمور بالنسبة لهم بسيط، لأن أنا نورمالمون باش نبرهنو على أي علاقة فخصنا نمشيو نرجعو للبرهان بالترجع اللي هي طريقة رياضيا صحيحة، واللي هو بطبيعة الحال هو أكثر برهان كنستعملوه في التست ديال المتتاليات. إذا هنا تتولي عندنا إي جوج إي تلاتة غتعطينا 3. إذا بصفة عامة تنلاحظو بأن هنا عندنا إي إن تتساوي إي زيرو زائد 5 في إن. هذه هي كملاحظة وليس برهان. إذا والبرهان بسيط يمكن نبرهنو عليه بسهولة بالاعتماد على البرهان بالترجيح. إذا ملاحظة غتمشي بهذا الشكل. إذا بصفة عامة المتتاليات الحسابية تيتكتبو بالصيغة البسيطة ديالهم. إي إن هنا لاحظو معايا بديت من إي زيرو، كون بديت من إي واحد غتلاحظوا ما باقيش غنهضر على إي 5 وبلاصة 3،
الا بديت من اي واحد غتولي عندي جوج. وهنا بطبيعة الحال كون بديت من اي واحد، هنا بطبيعة الحال غادي تلقاو 5 مضروبة في ان ناقص واحد. اذا الا بدينا من واحد غادي تكون القيمة اقل. اذا بصفة عامة يو ان باش تفهموا العلاقة الاولى قلنا هي اش؟ هي يو زيرو زائد ان في ار. هاد ار هو الاساس اللي تيتعاود كل مرة، وبطبيعة الحال تيكون عندنا يو زيرو اللي هو عدد ثابت. وبصفة عامة العلاقة اللي حنا تنخدمو بها تتكون هي يو ان تتساوي يو بي الحد الأول، سواء كان واحد سواء كان جوج سواء كان ثلاثة. فداك الحد الأول من اش تبدا تتاخد يو بي وتتزيد ليه اش؟ ان ناقص بي في ار. يعني بديت بجوج غنقص جوج، بديت بربعة غنقص ربعة، دونك على حساب أي قيمة بدينا بها. إذا هذا هو فيما يخص المتتاليات الحسابية أو ما يسمى بصيغة الحد العام. دونك هي الصيغة، والصيغة الأساسية هي اللي هضرنا عليها، هو أنه اي واحد زايدة على زيرو بواحد. إذا اي واحد تنعتبروها هي ان زائد واحد. هنا جوج زايدة كذلك بواحد. تلاحظوا ديما وقت ما حسبنا هاد الفرق غنلقاو دائما ثابت. اي واحد إلا نقصنا منها اي زيرو غنلقاوها تتساوي 5، و اي جوج تا هي إلا نقصنا منها اي واحد غنلقاوها تتساوي 5، و اي 3 نقصنا منها اي جوج. يعني وقت ما حسبنا الفرق ما بين جوج الحدود المتتالية فتعطينا ديما فرق بسيط اللي هو بكل بساطة تعطينا نفس العدد الثابت اللي هو اعتبرناه الأساس. إذا هنا تنهضروا على أن يو ان زائد واحد ديما تتساوي يو ان اللي سبقاها زائد واحد العدد ثابت اللي هو ار اللي تيتسمى الأساس. إذا هاد الصيغة الأولى تسمى صيغة ترجعية لا فورم ريكورونت، وهاد الصيغة تتسمى صيغة الحد العام ou bien le terme général. ممتاز. إذا هذا فيما يخص المتتالية الحسابية. يعني حنا أساسا خصنا نفهمو هاد جوج ديال المعطيات باش نفهمو أكتر. ففي الغالب السؤال اللي تيقول يبين بأن المتتالية هندسية أو أن المتتالية حسابية فتحاول تبين هاد العلاقة، والاستنتاج هاد العلاقة تيجي من بعد أنك تخدم تستنتج صيغة الحد العام هي اللي تستعمل في باقي التمرين. إذا هادشي غنحاولو نشوفو اون ديتاي في التمرين، فغنحاولو نعطيو دائما ملخص غير بسيط ونخدمو على اكزرسيس اللي يشرح لنا الأمور أكتر. للأسف كورونا ما تنتشرش بهذه الطريقة. فكورونا عنده مبدأ بسيط. إلا لاحظتوا معايا قبيلة قلنا 5 تيبان لينا عدد اللي كبير واقعيا، ولكن كورونا تيتضاعف. دونك ما تيمشيش بواحد الشكل اللي هو بسيط، دونك تيمشي بشكل اللي هو مضاعف. فإلا قلت لكم بأنه راه مثلا نختاروا بأن الاختيار أننا نختاروا أنهم يتزادوا 5 الناس كل أسبوع أو أنه يتضاعف العدد، وحنا يلاه عندنا مصاب واحد. فمبدئيا في الأول غادي يقولوا الناس يتزادوا 5 الناس، حيت في الأول غتكون هنا 6 غتولي 11 غتولي 16 من بعد 21 26. ما عرفتش السلسلة امتى غادي يتكتبوا، ولكن غنمشيو هنا بهذا الشكل. خير ما بأن قلنا غادي يتضاعف. ففي الأول هنا غيكون عندنا واحد. إلا تضاعف يعني هنا دائما تنديرو زائد 5 زائد 5 وغادي بهاد العملية. لاحظت خير معايا قلنا أننا غنديرو الضرب في جوج. فهنا غيكون عندي جوج، من بعد غيوليو عندي 4، من بعد غيوليو عندي 8. لحد الآن تيبان لينا بأن الأمور راه غادية تقول لي فوالا حسن كون زدنا 5 المتتالية الحسابية ولكن هنا فين غنفهمو علاش الناس تيقراو الماط. دونك الماط ماشي كنديرو هكا باش ندوزو الفروض، ولكن كون ما كانوش هاد الناس اللي داروا هاد العمليات، دونك سواء الناس الاقتصاد ولا الناس الرياضيات اللي عرفوا بانه الهدف، الا شفتوا هاد لاكور غتكون ولفتوها وغادي واحد المصطلحات اللي غتكونوا فهمتوهم البيك وغتشوفوا عاوتاني هاد الشكل. فالناس علاش يقول لك جلس في دارك وما تحاولش تخرج وهذا. فكاين واحد المستوى مثلا هنا هو المستوى ديال التغطيه الصحيه اللي عندنا في المغرب. فتيحاولوا بانهم هاد الطريقه باش غتزيد هاد المتتاليه ينقصوا من ديك النسبه على الاقل على حسب الايامات مثلا، باش هكا يلقاو واحد الفرصه باش ان كاع الناس اللي غيتصابوا يتم المداوات ديالهم. فغنجي نكمل هنايا في الاول وغنرجع عاوتاني من بعد لاش الكورونا. لان كورونا غتبدل بزاف د الحوايج في العالم وغتخلي العالم يعرف شنو هما الاولويات وشنو هما الحوايج اللي هما غير زايدين، وغيوليو حتى الناس. داكشي علاش حاولت نخدم على الفيديو نعطي مثال كورونا
باش نعرفوا بانه راه الرياضيات ماشي تدرسي راه هكاك. دونك كل ما كانش ما غاديش تلقاو الناس يقول لك عافاك كيما جلست في دارك. راه حنا عرفنا بان دابا الفيروس دخل، والفيروس راه غادي يبقى تينتشر، وغادي تلقى بان الناس مطمئنين عارفين بان العدد الا قلنا مثلا في النهار واحد جوج ثلاثة أربعة. وغادي نحاول ندير لكم حصه اخرى في الستاتيستيك اللي غنهضر فيها اون ديتاي اكثر على هذه الطريقه باش يتزاد العدد. فمعروف بان العدد ما غير غادي وغادي يتزاد اكثر، ماشي متشائم ولكن هذا علم وغادي نفهموه بشكل اكثر. ولكن في نفس الوقت الهدف هو اننا نمددوا هذه المده فاش غادي نحاول نوصلوا لهذا النقطه. نكمل المثال اللي قلنا. فإلا ولاو هنا 16 فلاحظوا معايا مثلا نعتبروا هذا الاسبوع الاول، الاسبوع الثاني، الاسبوع الثالث، الاسبوع الرابع، الاسبوع الخامس، الاسبوع السادس تتولي كورونا اخطر. اللي صعب من ذلك هو ان هنا بالطريقه ديال المتتاليه الهندسيه هي هذه، وهذه متتاليه مثلا حسابيه. تعطي فقط امثله. هذه الاحصاءات ماشي احصاءات اللي هي صحيحه 100%. ولكن لاحظوا معايا لا اعتبرنا الضعف يعني اقل حاجه يمكن نخدموا بها. دونك هنا تنولي في 64 وهنا يلاه في 31. لاحظوا معايا يعني حتى هاد الفتره يلاه عاد فاتوا في الفرق 6. هنا ولا اكثر من الضعف، وهذا هو اللي يتسمى من بعد تيك لا فورم اكسبونونسيال اللي تتقرروا اللي دوزوا فيها الباط. فتتبدا في الاول غادي بشويه على واحد شويه تطلع هذيك لا فورم. وهنا تيبان لي بان الطريقه باش تمشي هذه المتتاليه تمشي تتبع هذيك لا فورم اكسبونونسيال اللي اعتبرنا دابا. هنا من بعد تتولي 36 وهنا تتولي 128. شوفوا الفرق اش يولي واقع. فبطبيعه الحال غادي تجي تقول لي 5. بطبيعه الحال نفس المبدا يمكن نخدموا نرجعوا شويه الفلوس، ما نهضروش على كورونا. فالا قال لك شي واحد غنعطيك درهم وزيد كل مره 5 دراهم، الا قال لك غنعطيك درهم وندوبل لك كل مره داكشي تعطي في كل سيمانه راه غندوبل لك. فاختار انه يدوبل لك كل مره على انه يزيد لك 5 دراهم. واخا غيبان لك في الاول راك غتربح، غيبان لك 5 دراهم، ولكن اون رياليتي الحاجه اللي تضاعف هي اللي اخطر. وهذا هو الخطر في كورونا. فوقت ما كان شي واحد تسالم مع واحد اخر، فإلا تسالم كل شخص هي مع جوج الناس، فهاد جوج الناس وتسالم كل واحد فيهم هي مع جوج اللي تيقول لك لا انا راه تسالمتي مع جوج الناس اليوم. فإلا كل واحد فكر بهذا المبدا فاحنا غنوليو 4، غنوليو 8، غنوليو 16، غنوليو 32. ما تخيلوش هذا الرقم بانه الا وصلنا الى الاسبوع العاشر غنوليو في 1000، في الاسبوع 11 تنوليو في 2000، وفي الاسبوع 12 تنوليو في 4000. وغادي الامور بحال باطله. من بعد تنوليو في 8000 انا تعطير تقريبا. وغادي الامور تتزاد يعني بواحد الشكل اللي هو خيالي. من 8000 راه غتولي في 16000، ومن 16000 تتولي في 32000. من 32000 انا واخا نقص من القيمه. فالقيم يمكن لكم تاخذوا الاس ديال جوج. من 32 تتولي في 64000، ومن 64100 28000 256000. من 256000 ل 552000، ومن 512000 راه وليتي فاش في مليون. دونك بشكل اللي هو بسيط. كذلك ما تستهنوش بديك 2% اللي تيقول لك راه هي اللي تتمرض. فإلا قلنا بأن في المغرب كاينه 37 مليون نسمة، راه 2% ماشي حاجة اللي ساهلة. ف 40 مليون اللي نعتبرو بسيطة العملية الحسابية. لا اعتبرت عندنا 40 مليون بشكل بسيط، فجوج في المية يعني انك غادي تحيد جوج الزيروات وغتضرب في جوج. فتتعني باننا في المغرب غادي نفوتو 800 الف، غادي نفقدو 800 الف نسمة، تقريبا مليون الناس. عرفتو شنو هي مليون الناس؟ راه يقدر تكون مدينة في المغرب. ماشي يقدر تكون مدينة، اكيد راه مدينة اصلا في المغرب. راه كاين بزاف المدن اللي ما وصلش التعداد ديالهم مليون. وغادي نفقدو ناس اللي تنقولوا ما نهضروش على ارقام. تبقى الجمله اللي قال الرئيس البريطاني ديال انه كل عائله غيفقد الناس اللي هما قرب. مزيان. فهمنا دابا الفرق. عرفنا المتتاليه الهندسيه. كيفاش تدوز المتتاليه الهندسيه؟ الوغ ندوز المتتاليه الهندسيه بطريقه بسيطه. فالمتتاليه الهندسيه تعطينا Vn زائد واحد تتساوي Q فوا Vn. بمعنى الا قلنا داك الشخص الوحيد اللي الزيرو تيساوي واحد، ف اي واحد اش غتساوي؟ جوج مضروبه في اي زيرو. نفس المسميات السابقه ولكن تنغيروا بعض المعطيات في هذا الشكل. اذا هنا جوج في اي زيرو، اي جوج غتساوي جوج فاش في اي واحد. هنا غتولي جوج في واحد تساوي جوج. هنا غتولي جوج في جوج هي تساوي جوج أس جوج، وهكا غادي. إذا المتتالية الهندسية في الآخر تتولي بهذا الشكل. في ان تتساوي كيو على بويسونس ان فوا
الحد الأول. إذا هنا غادي ناخدو الحد الأول اللي هو هنا واحد، دونك فوا في زيرو. وبصفة أخرى أنه عندنا في إن اش تساوي كيو أس إن ناقص بي فوا في، حتى هي إلا مبديناش من زيرو، من إو زيرو راه تيولي عندنا تنبداو من بي، وداك بي اللي تنبداو به تنقصوه من جهة إن. إذا هذا فيما يخص المعطى الأول. ألوغ ندوزو دابا للتمرين ونعاود نعطيكم ملخص، لأن شوية كورونا دخلنا هضرنا فيها شوية أكثر. كملخص فغادي نهضر على جوج الأنواع المتتاليات اللي هما المتتاليات الهندسية جيومتريك، المتتاليات الحسابية أريثميتيك. كل بصفة عامة المتتالية الهندسية غنبدا بها لأن هي تحت بزاف، دونك في ان تتساوي كيو على بويسونس اس ان ناقص بي فوا في بي، هادي تتسمى لو تيرم جينيرال. وكاينة لا فورم ريكورونت اللي هي في ان بلس ان إيكال ا كيو فوا في ان. وعندنا المتتالية الحسابية، دونك في ان زائد واحد تتساوي دونك جو مكسوز في ان تتساوي في بي زائد ان ناقص بي فوا ار اللي هو لو تيرم جينيرال، و في ان زائد واحد تتساوي لا فورم ريكورونت تعطينا بأن في ان زائد واحد تتساوي في ان زائد ار. التطبيقات ديالهم ما كاينينش في هذا المجال، كاينين حتى في لي زانتيغي سامبل، لي زانتيغي كومبوزي، يعني في الفوائد البنكيه فين تكون شي فائده قل من عام تيخدموا المتتاليه الحسابيه، ما تيكون شي كريدي قد عام، ولكن تكون شي كريدي مثلا ديال دار ولا طوموبيل فهم تيخدموا المتتاليه الهندسيه، يعني تيضاعفوا داك لو طو اللي داروا معاك في الاول. فوالا. اذا نرجعوا للوطني ديال 2019 ونحاولوا نشرحوا السؤال الاول. الوغ في الوطني 2019 فعطونا متتاليه اللي ما هي لا حسابيه ولا هندسيه، حيت في الغالب ملي هضرت في الاولى لا حسابيه وهندسيه ففي الغالب الناس غيعتقدوا بان راه كاين جوج الانواع ديال المتتاليات. لا، كاين بزاف الانواع، والمتتاليه هي اي حاجه تتربط ما بين جوج العناصر وفق واحد التزايد او واحد التناقص معين، يعني تيكون واحد ليفوليسيون محدد. الوغ في السنه ديال 2019 بالنسبه لي سيونس ايكونوميك اي ميم سيونس جيستيون كونطابل فهما تيدوزو نفس الامتحان. الامتحان بطبيعة الحال تيدوز باللغة الفرنسية لأن كانت من بين أول الشعب اللي تم الاعتماد في اللغة الفرنسية كاملة. دونك إي زيرو تتساوي جوج، و يو إن زائد واحد تتساوي واحد على جوج يو إن زائد واحد على سبعة. هادشي بطبيعة الحال كيفما كان إن ينتمي إلى مجموعة إن اللي هي مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. السؤال الأول اللي جاو عطاونا فكان بسيط، أنا غنحاول نمشيو ثلاثة أسئلة نكتبوهم ونجاوبو عليهم في نفس الوقت. فالسؤال الأول اللي جاو طلبو منا هو أننا نحسبو إي واحد وأننا نحسبو إي جوج. أشنا هي إي واحد أشنا هي إي جوج؟ بكل بساطة هنا زيرو، دونك إن غتاخد القيمة صفر، وهنا عندي إن زائد واحد. إذا هنايا غادي ناخد إي واحد. إلا كانت إن زائد واحد هي واحد اللي هي طلبو مني في التمرين، فأش سابق واحد؟ سابقه زيرو، حيت أش سابق إن زائد واحد؟ سابقه إن، دونك أش غيكون سابق واحد؟ غيكون سابقو زيرو، يعني بحال حطيت هنا زيرو هنا تتولي زيرو زائد واحد اللي هي إي واحد. إذا إي واحد تتساوي واحد على جوج مضروبة في إي زيرو زائد واحد على سبعة، وهكا غتولي عندي واحد على جوج مضروبة في جوج زائد واحد على سبعة، وإلا جمعت جوج على جوج بتعطيني واحد زائد واحد على سبعة. القيمة اللي غادي تكون هي 8 على 7 مورا توحيد المقامات. بطبيعة الحال هذه هي قيمة إي واحد. بالنسبة اللي مفهمش توحيد المقامات، أنا واحد هي 7 على 7 زائد واحد على 7، لأن البعض أحيانا توقفوا على هذه المسألة تتبان لها صعيبة، دونك كيفاش جزنا من هنا لهنا؟ دونك 8 على 7. ندوزو للسؤال الثاني اللي غيكون عندنا حتى هو مهم، إي جوج. ألوغ شناهي هي إي جوج؟ قبيله قلنا هنا واحد هنا زيرو، هنا ملي غتكون جوج هنا راه غتكون واحد، وتنخدم بهاد لو تيرم، هذا شي يتسمى لو تيرم جينيرال ديال هاد المتتالية، واللي قلنا لحد الآن ما هي حسابية ما هي هندسية. علاش ما هي حسابية؟ كون ما كانتش هاد واحد على جوج، كون ما كانتش واحد على جوج سي بون، فكنت غنهضر على متتالية حسابية. المتتالية الحسابية فيها يو ان زائد عدد، وكون ما كانش هاد واحد على سبعة كنت غنهضر على متتالية
هندسية، ولكن ملي كاينين بجوج فهو نوع آخر من المتتاليات اللي هو معروف، ولكن ما عندكمش في هذا المقرر بلا ما نبسطو راسنا به، دونك ما نهضروش عليه. دونك اللي هما لي سبيتافيل، دونك هنا ما غاديش يكون عندنا في هاد ما تنسميوهمش هاك، مي في الغالب هما اللي تحطوا في الوطن، وفي الغالب الوطني فتقريبا نفس الشكل، تيبدلوا فقط لي فالور. دونك حنا خصنا نفهمو علاش غنقراو لي مات، ما غنحفظوش التمرين، ولكن الا فهمناه وعرفنا كومون سا سباس فغادي يبان لينا بانه راه نفس التمرين تيتعاود بواحد النسبه كبيره. اذا بالنسبه اللي فاهم، بالنسبه اللي حافظ راه تمرين مختلف بطبيعه الحال. الا بدنا قيمه وحده، الوغ هنا غيكون عندي 1/2 زائد 1/7. الوغ هنا غتولي 1/2 نسب اي واحد اللي قلنا هي شحال، نعوضها بقيمتها اللي هي 8/7 زائد 1/7. هنا بطبيعة الحال تيمكن ليا سوا ندير 1/8، 2/7 14، غتولي 8/14. و 8/14 إلا فكرنا في التبسيط ديالها هي 8 هي 4/2/7، جوج تختزل تعطينا 4/7. أو من الأول تشد 8 تختزلها مع جوج غتعطيك 4. إذا هنا كلو غيخرج لينا 4/7، وهنا غنزيدو عليها 1/7 اللي هي غتولي 5/7. إذا جوج تتساوي شحال؟ 5/7. إذا هذا اللي كان فيما يخص السؤال الأول، واللي كان بالضبط على نصف نقطة. منساوش بالنسبة للدراري تاع العلوم الاقتصادية، دونك المعامل تاع الرياضيات هو شحال؟ هو 4. تخيل شحال خصك باش تجيب نص نقطة في تمرين الكونطابيليتي ولا تمرين ديال ليكونومي جينيرال، تيخص بزاف الخدمة. دونك هنا تيمكن تجيب نص نقطة في عمليات حسابية بسيطة. السؤال الثاني اللي جاو عطاونا، دونك دائما ناخدو الملخص ديال المعطيات. دونك حنا ولينا عرفنا اي واحد هي شحال؟ 8/7، ولينا عارفين بان اي جوج هي شحال؟ هي 5/7. ندوزو للسؤال الثاني. الوغ السؤال الثاني اللي عطاونا، السؤال الثاني اللي تعطانا في التمرين كان على الشكل التالي: montrer par récurrence بأنه quel que soit n appartient à n بأن un moins 2/7 supérieur ou égal à 0. شنو هي لا récurrence؟ لا récurrence دونك طريقة البرهان اللي تنخدمو بها الترجع بالعربية، طريقة البرهان اللي تنخدمو بها باش أننا نبينو بأن واحد العلاقة اللي تنتمي للمجموعة n، اللي فقط هاد لا ريكونس نخدموها فقط فاش في المجموعة n، واللي تيكون واحد الرابط ما بين جوج ديال العناصر. مثلا هنايا باش نشرحها بشكل أكثر، لا ريكونس نخدموها فقط كي قلنا فاش في المجموعة n، وباش نبينو العلاقة بالنسبة ل n تنحاولو نشوفو من أجل أصغر العنصر اللي تيتسمى أساس الترجع لا باز دو ريكورونس. تاني حاجة تنحاولو ناخدو نفترضو بأن هاد العلاقة صحيحة من أجل واحد n. ردو معايا البال، ديك الساعة كنقول في الافتراض لأن شفت بعض الأخطاء مثلا فاش تيجي تيدير الافتراض وبعد المرات فاش عند تلان دونك تيجي خطأ نسبي بشكل كبر. فاش تنفترضو هنا من أجل اش واحد ان ماشي كلهما يعني تنفترض بان راه واحد ان تيحقق هاد العلاقه، وتنشوف واش حتى داك ان اللي هو اش تبعو تيحقق نفس العلاقه. دونك الا افترضنا العلاقه صحيحه من اجل اصغر عنصر وخرجنا واحد ان وظاف وعطانا ديك العلاقه بان الا افترضنا بان صحيحه بالنسبه ليه راه صحيحه بالنسبه لتبعو، راه اوتوماتيكمون بالنسبه للان، حيت ان عندها داك لو با ديال واحد يمكن ليا ندوز من عمليه لعمليه. وحاجه اخرى ترجع تنخدموه فقط في المجموعه ان، دونك ما يمكنش نخدموه في مجموعه اخرى او في مجموعه ممتاز. نجيو دروكا طلبوا مني في هذا التمرين يو ان ناقص 2/7 أكبر من الصفر. إذا أول حاجة بوغ n égal à 0، شنو هو لو بلو بوتي élément de n؟ on a donc u0 égale à 2. Alors automatiquement u0 moins 2/7، حيت حنا جبنا نشوفو واش هاد العلاقة ديما صحيحة. دونك اش تساوي 2 ناقص 2/7 بسيط بتوحيد بسيط للمقامات غتولي 14/7 ناقص 2 اللي هي 12/7 أكبر من الصفر. إذا دونك لا بروبريتي ou bien
l'inéquation, la propriété est vraie pour le plus petit élément de n كاين égal à 0. مزيان. اذا حنا ها الخطوه الاولى، اذا عندي ثلاثه ديال المراحل. ها المرحله الاولى احنا حيدناها. المرحله الثانيه اش اللي بيكون فيها؟ في المرحله الثانيه غادي نجيو ونديرو supposons bien on suppose, c'est bon, que un moins 2 sur 7 supérieur à 0 et montrons que montrons que un plus 1 moins 2 sur 7 هي غتكون supérieur ou égal à 0. إذا هنا بكل بساطة اش اللي خصني ندير؟ عندي un plus 1 هي القيمة ديالها 1 sur 1 demi un plus 1 sur 7 وعندي في نفس الوقت بغيت ندوز لاش un plus 1 moins 2 sur 7. دونك كيفاش غادي نجي ندير بطريقة سهلة؟ أنا غنجي هنايا نحاول نحسب الفرق ما بين un plus 1 moins 2 sur 7. دونك غنحسب هاد الفرق وغنشوف اش غيعطيني، وانا نفترض في الاساس بان ان موان 2 سور 7 كيدير قيمه اللي هي اكبر من الصفر. اذا غنبدا في التمرين ديالي وغنمشي دقه بدقه. دونك انا الهدف ديالي نوصل لهاد العلاقه. دونك سوا نبدا من هنا وغادي نبسط، سوا نبدا من هادي نحسب الفرق ونشوف واش هاد الافتراض غادي تعطينا صحيح. اذا هنا الا بديت تنفضل انا نبدا بهاد الفرق. دونك ان بلس 1 موان 2 sur 7 égale. Alors إلا خدينا un plus 1 أولا نمشيو كاع بطريقة أسهل. المعنى ديال un on a نبدا من هاديك العلاقة on a que d'après la supposition que un moins 2 sur 7 supérieur à 0. Alors, automatiquement, un supérieur à 2 sur 7. شوفوا معايا دابا غادي ندوز لهاد العلاقة هنايا ونحاول نوصل بها ل ان بلس 1. الوغ بعدا نجبدو ان بلس 1 من بعد داكشي اللي غيجي راه غيجي ساهل. الوغ ان بلس 1 اش غنجيو نديرو هنايا؟ كيفاش غادي ندوز من ان ل ان بلس 1؟ اش واقع ل ان؟ في الاول باش ندوزو من ان بلس 1 ضربناها فاش؟ في 1 على 2. دونك حتى انا هنا غادي نضرب في 1 على 2. هادشي تيعني ليا بان الا ضربت في 1 على 2 ان 1 على 2 عدد موجب، دونك تنضرب في هاد الجهه وفي هاد الجهه، هنا غتولي 1 على 2 في 2 على 7. بطبيعة الحال إلا اختزلنا دونك 1 على 2 ان، دونك إلا اختزلنا فغتمشي 1 على 2. هذا تيعني بأن 1 على 2 ان كبر مناش من 1 على 7. حنا حيدنا هنا 1 على 2، اش درنا من بعد؟ زدنا 1 على 7. إذا حتى هنا غتولي عندي اش؟ 1 على 2 ان غنزيدو ليها 1 على 7. وبطبيعة الحال حتى هنا غادي تزاد 1 على 7. دونك هاد الميزان ها هو هنا 1 على 2 ان، ها هي اش زدنا هنا 1 على 7. في الجهة الأخرى 1 على 2 ان كبروا من 1 على 7. حنا كسبنا داكشي اللي زدنا هنا، خصنا نزيدوه حتى هنايا. دونك حتى هنا غنزيد 1 على 7. 1 على 7 اللي زدنا 1 على 7 هي 2 على 7. 1 على 2 ان زائد 1 على 7 هي ان زائد 1. إذا هذا تيعني ليا بأن ان زائد 1 راه أكبر من 2 على 7. هذا تيعني ليا بأن إلا حسبت الفرق ديالهم ان زائد 1 ناقص 2 على 7 كبر من صفر. دونك داكشي اللي افترضناه انطلقنا منه بأن ان كبر من 2 على 7. افترضنا بأن ان كبر ان ناقص 2 على 7 كبر من صفر، تعني لي بأن ان كبر من 2 على 7. بقيت تابع هذيك الهضره دزت من ان حتى لاش؟ حتى ان زائد 1. في الاخر اش لقينا؟ بأن الفرق بيناتهم موجب. إذا افتراض ترجح صحيح. دونك في الاخر هذا هو الاستنتاج ليطاب الاخرى. دونك دابخي لا ريكورونس، دابا عاد ترجع دي كيلكو سوا، دابخي لا récurrence on a
quel que soit n appartient à n. دابا عاد تنكتبوها ردوا معايا البال، ما كتبتش هنا شي كيل كو سوا ان ولا هنا، حيت كاين بعض المرات اللي تيزيد هذيك كيل كو سوا يعني كاين فما كان ما بقى ما تبين ديجا راه الجواب صحيح. دونك كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان يو ان غادي تكون اش كبر من 2/7، وهذا هو الجواب اللي هو مطلوب، او لا بالضبط الجواب اللي مطلوب. دونك هو يو ان ناقص 2/7. نحاولوا نحطوه بهذا الشكل اكبر من الصفر. مزيان. إذا هذا كان السؤال الثاني واللي كان على 0.75 نقطة. إذا لحد الآن شحال جمعنا؟ 1.25. مزيان. غادي نعاودو نحيد هاد ليكا ونحطو باش الاستنتاج الثاني ديالو. إذا هنا بالنسبة للسؤال الثاني فوالا. دونك السؤال الموالي وغنون تحت السبورة ملي تيكون فيديو، الحاجة اللي مزيانة هو أنه متيبقاش فيه مشكل فتتكمل تحت السبورة ديريكتومون، تنكليك تير بوز غتشوف الجواب دون مانيير ديريكت. مزيان. ندوز دابا لابارتي سويفونت. دونك عندي هنا كيفما كان كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان. دابا شنو هو الجواب الثاني اللي لقينا؟ هو ان UN moins 2 sur 7 supérieur à 0. خصك تعرف بأن هذه العلاقة عندها معنى آخر، هو ديال أنه راه UN كبر من 2/7. ندوزو للسؤال الثالث. جاو هما يقولوا لي فيريفي. أنت تسمع السؤال تفيريفي يعني راه ما فيهش مشاكل كبيرة. فيريفي ديريكتومون كو كيل كو سوا اش n appartient à n بأن UN plus 1 moins UN égale à moins 1/2 fois UN moins 2 sur 7. يتسمع هاد السؤال ديال فيريفي، عرف بأنه راه سؤال ظريف ما فيهش صداع وسهل، يعني عندك عملية حسابية بسيطة وفيريفيكاسيون هي التحقق، يعني ما تلقاش بزاف ديال المعطيات. الوغ هذا هو السؤال جوج بي، السؤال اللي جاوبنا عليه في الأول جوج أ. حاجة أخرى ملي تشوف الأسئلة المرتبطة نعرف راه كاينة علاقة بين السؤال اللي سبق والسؤال التالي، دونك بصفة عامة أو بجوجهم غنخدموهم باش نوصلو لواحد النتيجة اللي جاية في شي سؤال اللي تابعوه. الوغ هنا كيف ما خدينا، دونك هنا غادي نخدم كيفما كان ان ابارتيان à l'ensemble n, quel que soit n appartient à l'ensemble n, un plus 1 moins un. شنو هي un plus 1 c'est 1/2 un plus 1 sur 7 moins un. عطاتينا بكل بساطة الهدف ديالنا قالوا لي انني نوصل بان هاد العلاقة تتساوي هاد القيمة. حنا غنخشوا شوية بالسؤال ما عندناش مشكل. اش اللي غنديرو هنا باغيين نعمل بموان ان دومي. نشوف بعدا هنايا فينا شنو هما الاعداد اللي يمكن نجمعهم بحال بحال. كاينه يو ان وكاينه يو ان، دونك غادي ناخدو يو ان وغادي ناخدو ان دومي، عاوتاني هنا شنو نقصو منها واحد بلس ان سور 7. من بعد هنا غادي تولي هي ان دومي موان ان. دونك شنو هي ان دومي موان ان؟ تتساوي ان دومي موان 2 sur 2 اللي هي موان ان دومي. دونك ها هي موان ان دومي اللي تيقلبو عليها الاولى، ها هي بانت في يو ان. اش بقى ليا بلس 1 sur 7. اش نلاحظ هنا ils ont factorisé par ان دومي، حتى انا غنعمل بديك موان ان دومي. اذا هنا غادي تولي موان ان دومي يو ان، هاديك 1 sur 7 كانت مبهمة عليها غنزيدو ليها هاديك موان ان دومي، و بلس مع الموان تيولي موان، وهاديك 1 sur 7 مغاديش نجيو نضربو في ان دومي، دونك خصنا نحيدوها. دونك خصها تضرب فاش؟ دونك ضربنا في موان ان دومي، دونك خصها تعاود تضرب فاش؟ في موان 2. يعني ملي ضربنا في موان ان دومي اللي كانت، دونك هنايا ضربنا في موان ان دومي يو ان، اذا خصها تضرب عاوتاني فاش؟ في موان 2. هاهي موان ان دومي بقات عادي. علاش ضربنا في موان 2 موان ان دومي؟ حيت بغاونا نعملو بموان ان دومي. وعلاش ضربت في موان 2؟ حيت خصني داكشي فاش ضربت نعاود نحيدو. وموان ان دومي الا ضربات في موان 2 بتولي موان 2 على موان 2 اللي هي واحد. اذا حنا عندي دابا اش ان فاكتور كومون. دونك نكمل هنا لو ريست. دونك كيل كو سوا ان appartient à l'ensemble n غتولي عندي يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك هاهي الكمالة ديال هاد التمرين. دونك هنايا العامل المشترك هو اش؟ هو موان ان دومي، حنا خديناه. الوغ موان ان دومي فاش ضربناها في الاول يو ان، و
وموان ان دومي فاش ضربناها في الثاني في موان دو سور سات. صافي وسالينا التمرين. هادشي اللي مطلوب هو السؤال اللي هما باغيين. تخيلوا معايا هاد السؤال كان على جوج نقاط على 0.75. الا جمعنا هادشي كله جاوبنا عليه دابا جوج نقاط. اش باغيين دروك؟ كان واحد لابارتي وحده اخرى في هاد السؤال يديدوير que la fonction est une suite décroissante. Déduire que la suite, je m'excuse, est décroissante. إذا أش غنجي نقول ليه دابا؟ déduire دابا بأن لا سويت بأنها décroissante. كي قلنا ملي تيكون عندك جوج أ و جوج بي عرف راه كاينة علاقة. إذا هنا اش غنقول ليه؟ في السؤال الأول اش بينا؟ أون ولا نمشي ديريكت دابخي السؤال يلاه جاوبنا عليه قبيله. اش قلنا؟ دابخي السؤال اللي سبق أن يو ان كبر من جوج على 7. هذا هو السؤال اللي درنا فيه قبيله لا ريكورونس. الوغ دابخي جوج ا عندي بانه كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان، عندي بان يو ان موان 2 سور 7 كبر من صفر. كيفاش غنبينو اون سويت واش كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ الحاجه بسيطه، تحسب غير الفرق ما بين يو ان بلس 1 و يو ان. الا كان فرق موجب راه كرواسونت، وإلا كان الفرق سالب راه ديكرواسونت. بصفة عامة كاينين طرق أخرى بحال الحسب الخارج، بحال يعني كاينين طرق أخرى، لكن العقل هاد جوج طرق راه كافيين حاليا. إذا هنا اش بيولي عندي؟ أنا عرفت هاد يو ان موان دو سور سات. فين شفناها عاوتاني؟ إلا شفتو يلاه خرجنا التمرين لقيناها عاوتاني هنايا. إذا هاد القيمة كي دايرة؟ موجبة، وناقص واحد على جوج موان ان دومي كي داير؟ سي اون فالور نيجاتيف. دونك اوتوماتيكمون نيجاتيف بوزيتيف، دونك غادي يعطيني اش؟ نيجاتيف. سالب في موجب تعطيني موجب. الوغ اوتوماتيكمون إلا ضربنا موان ان دومي فوا يو ان موان 2 سور 7 غتعطينا اون فالور نيجاتيف، حيت ضربنا شدينا عدد موجب وضربناه فاش؟ في عدد سالب. كاع باش نمشيو بشويه علينا كاع موان ان دومي اي نيجاتيف. دونك واشنا هي هاد القيمه؟ علاش حنا هاد القيمه تنهضروا عليها فاش تهمنا؟ عندنا ما نجاوبها، ولكن اللي اساسي عندنا هي انها تعطينا يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك يو ان بلس 1 موان يو ان، حيت هادي هي يو ان بلس 1 موان يو ان، دونك راها اوتوماتيكمون نيجاتيف. الوغ يو ان اي ديكروسونت. الوغ في الاخر صافي يو ان اي ديكروسونت. اذا تخيلوا معايا بان هادشي اللي خدمنا عليه عطانا شحال؟ جوج ديال النقط. دونك جوج النقط يمكننا ناخدهم بهاد السهوله في هاد لوكا. ممتاز. اذا ها حنا دابا خدينا لا فورم الاولى، خدينا لا فورم الثانيه. مزيان، ندوزو دابا لاش؟ السؤال اللي جاي من بعد. دونك حنا ولينا تعرفوا دابا بان لا فورم بانها ديكروسونت، بان لا سويت راه ديكروسونت. تنعرفوا في نفس الوقت بانها راه يو ان موان 2 سور 7 بانها توجور بوزيتيف.